دبسات ام ياسر برضه، مو دبس يعني مصانع، فطعمه دبس رمان عن جد مش محلى. يما ما هي طبيعية، انتم مش متخيلين الطعم. يمكن اذكى كبة بذوقها بحياتي كلها. يم ياسر. بدي كمان حبة. لا. هات واحدة أبرد. هاي اللي أول. مش قادر أتحمل. احنا طبعا لساتنا بدون أكل زي الصايمين كلنا، لأنه بدنا نعبي بطننا كبة. ايه خلص بس آخر واحدة. ايه يعني بنزعل. طب نص نص انت. يلا. بدك اغطس لك بال هاي بتمسكوا الدبسات ام ياسر، سقسقوها زي هيك. بسم الله ما شاء الله. ما ببالغ لك لو احكيت انه هاي اللقمة حاسسها من الجنة. يسلموا هالانامل. نطلع فوق ناكل كبة دبابة.